اليوم سيدي نتغداو في الفول. يلا كنجمعو فيه. الله مرحبا سيدي هشام، كنشكروك على الضيافة. تحية للمشاهدين الكرام. اليوم احنا ضياف عند أستاذ هشام بلوري، الممثل المغربي ديالنا، وحنا في الطبيعة، وإن شاء الله غادي نوريكم بعض الأماكن اللي كنتمتعوا بها الآن. أنتم كتشوفوا الطبيعة تبارك الله والخضورية ديال منطقة نواحي بوسكورة. على اين كما كتشوفوا ها انتم الخضوريه، ومعنا ضيوف اخرين غادي نمشيو لعندهم دابا. يلا معايا. السلام عليكم. وعليكم السلام. اهلا سي سعيد، معنا سعيد الزيتوني. لاباس عليك؟ بخير؟ مرحبا بكم. كلشي مزيان؟ كلشي بخير، الامور هانيه. وبغينا شي كلمه في هذه البركه هذه اللي باركين حنا مع سي هشام. خويا اول حاجه كنشكروا الاخ هشام الممثل ديالنا، الممثل القدير ديالنا، وكان الوقيت كنستمتعوا به. والاجواء كيفاش جاتك الاجواء هنايا؟ اجواء جميله جدا، كنستمتعوا بالطبيعه بزيت عود. دابا شنو كديروا دابا؟ صراحه لنا السي هشام صراحه كتاكلوا وانت مرتاح. شكرا الزيتوني، شكرا تبارك الله عليك. ومعنا هشام مول الدار، تبارك الله على السي هشام البلوري. الله يحفظك، بارك الله فيك. الله يبارك فيك، بارك الله فيك، الله يحفظك. ورينا وري للمشاهدين، تبارك الله. تبارك الله، داك الشيء راه غادي. تبارك الله وصل عندي، تبارك الله. ومع الطبيعه عرفتي واحد الصوره جميله هنا اللي كنشوفها دابا الان. ومعنا السي عمر ضيف شرف، معنا السي عمر. تبارك الله السي عمر، كي داير؟ بخير الحمد لله. اول مره كتجي لهنايا؟ ايوا عزيز عليا الطبيعه ديالنا. ايوا الحمد لله. الحمد لله. الدار ديالو زينه، تبارك الله. جبنا هادشي مزيان الحمد لله. الحمد لله. مهلي فينا الحمد لله. ايوا ان شاء الله هذه تكون هذه مجية خير ان شاء الله ملي جيتي اليوم ونعاودوا ان شاء الله. والطبيعه زينه. الله يحفظك، بارك الله فيك. انا الاخ مصور كريم، خاصنا نتعرفوا عليه في هذه الساعه. تبارك الله على المشاهدين. الاستاذ ديالنا سي أوزير محمد، غني عن التعريف، مقدم كلمات جميله، كلمات طيبه. كنتمنوا ليه ان شاء الله المشوار السعيد ديالو يكون بخير وعلى خير. الله يحفظك السي هشام. تكلم لنا. هذا شرف لينا اللي كنجيو عندك هنايا ان شاء الله في هذا المكان الجميل والطبيعه. الحضور ديال الزيتوني والاخ عمر، وكنتمنى هذه المجيه هذه تكون تبارك الله خير في هذه الطبيعه اللي فيها نتايا، والناس كيسلموا علينا تبارك الله عليكم. انتم تحيه لكم اينما كنتم. اذا هذا محمد وزين وسعيد الزيتوني والاخ عمر والهشام بلوري اللي كيصورونا. تحيه لكم اينما كنتم، ونضرب لكم موعد ان شاء الله في الموسم القادم. كلمه اخرى الاخ مولاي هشام بلوري. مولاي هشام بلوري الان اللي كياخذ بعض المناظر جميله جدا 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 الان مع الكلب ديالو. الكلب هذا كلب جميل، الحركات والقسمات ديال الوجه ديالو وهو الان متجه ليه. وصراحه انا كنتمنى الصداقه الجميله بين هشام وبين المدعو انا تعمدت في الاسم ديالو لان الكلب ديالو كامل وبحروف مشتركه غيجي عندي. وانا اخويا عندي واحد الفوبيا من الكلاب خطيره جدا، وهذا النوع من الكلاب ها هو الان جاي وانا غنتراجع للوراء. شي هذا